السلام عليكم الغزالات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم جيده. رجعت لكم فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله كما شفتوا من العنوان غادي نشارك معكم الاكل ديالي اليوم كامل. كان هذا يوم السبت كما عارفين. الايام ديال الويكاند كتكون مختلفه، فتيكون عندنا بزاف ما نقضي نكونوا يا اما خارجين على برا، عندنا اشغال على برا، ولا كنبغيو نخرجوا غير نتساراو وندورو نتغداو داكشي اللي خاصنا، اولا تنبقاو في الدار كنخملوا كنقضيو الاشغال ديال المنزل. فداكشي علاش الماكله ديال هذا النهار كتكون مختلفه. فهنايا غادي نبدا معكم من الفطور ديال هذا النهار كان عباره على حليب بالشوكولا، وهنايا واحد المغصو ديال الكيك. هاد الكيك راني فايت لي تشاركته معكم، غادي نخلي لكم لو لين ديال الوصفه ديالو في صندوق الوصف اللي مهتمه وبغات تمشي تشوفو. فكان هذا هو الفطور ديالي كل مره وعلاش كتجيني، وهذا النهار هادشي اللي كليت. دابا غادي ندوز معكم باش غادي نشارك معكم الغدا. بالنسبه للغدا كان حتى هو شي حاجة اللي ساهلة اللي كتحضر في واحد الوقت اللي وجيز. شي حاجة اللي خفيفة. ما غالبا في الايام ديال الويكاند ما كنديروش شي غدا اللي نيت تيكون ثقيل، شي حاجة اللي بلدية 100%. فغالبا تيكون الغدا ديالنا خفيف. هنايا غادي ندير واحد السلطة غادي نجهزها معكم. هانتوما خليكم معايا نشوفوا التجهيزات اللي درت للغداء. اي فوالا البنات، كما شفتوا هنايا حضرت سلطه. هاد السلطه هادي درت داكشي اللي متوفر عندي في البيت. كما عارفين السبت كيكون نهار ديال التقضيه، كنت هنا مازال ما تقديتش فقضيت بداكشي اللي عندي. درت كما شفتوا طوماط سوريز، درت شويه ديال الفقوس، درت كذلك الخس، ودرت الفرomاج، درت الكاشير ولا لانشون، تقدروا نتوما تستغناو عليه.
فكانت هذه هي السلطة. درت كذلك هاد لي ساندويتش هادو. خديت غير الكومير، قسمت كل كوميرة قسمتها على جوج، درت فيها الخس، درت فيها مطيشة، الزيتون، الفرomاج، ودرت فيها كفيتة اللي طيبتها مع بصيلة هكذا، صوطيتها فوق المقلة، درت لها العطرية ديالها، المهم كفتها الطياب العادي ديالها. وحضرت هاد لي ساندويتش هادو كما قلت لكم. غالبا في الويكاند وخصوصا نهار السبت مع تيكون عندنا بزاف ما نقضيو، فما كنبغيش نقضي النهار كامل في الكوزينه، فكنحاول انني نقضي بداكشي اللي كاين، هذه اولا. وكنحاول كذلك انني ندير شي حاجه اللي خفيفه اللي ما غاديش تاخذ لي الوقت بزاف في التحضير، باش هكذا يبقى لي الوقت باش نقضي ما هو اهم. فكان هذه هي الغديوه ديالي. السلطه درت زدت ليها الزيتون مشرمل، تقدروا نتوما تضيفوا اي اضافه. هاد السلطه راه كتجي بنينه بزاف كيف قلت لكم، اللي ما كيبغيش لانشون فيقدر يستغنى عليه. انا هنايا درت شويه ديال لانشون، غادي ندير ليها زيت الزيتون. زيت الزيتون كتعطيها واحد النكهه اللي غزاله. تقدروا ديروا كذلك المايونيز على حسب كل واحد وشنو تيبغي. فانا هنايا اكتفيت غير بزيت الزيتون، هكذا كتكون صحيه اكثر بالنسبه للوليدات. بالنسبه لوليداتي فراني داك لانشون راه ما كنعطيهش ليهم. وزدت هنايا شويه ديال الملح وصافي. غادي نخلط السلطه ديالي وها هي واجده. وغادي دابا نحط لي بلا ديالي، هانتوما خليكم معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديال البلا كيف غادي يكون. اي فوالا البنات، ها هما لي بلا ديالي وجدوا. خديت هذوك لي زاسييت حطيت فيهم ساندويتش، حطيت سالاد اللي حضرت معكم، وهذوك لي فيغين درت فيهم غير المونغ قطعته طريفات وحطيته في دوك لي فيغين ودرت معاهم معلقه صغار هكذايا باش يتكال. وصافي ها هو البلا ديالي واجد. تقدروا تحضروه في الوجبه ديال الغداء كيف انكم تقدروا تحضروه في الوجبه ديال العشاء. فراه بلا اللي كيبقى خفيف وبنين كذلك كيعجب الوليدات. راه دائما المرقه وهذا ما كتطلع في الراس. فكان هذا هو الغداء. دابا غادي ندوزو للكوتي. بالنسبة للكوتي كنا خرجنا مشينا عند واحد الناس من العائلة، الناس قراب، وصافي درنا هكذا درنا معاهم الكوتي. خرجنا كانت سارة وعارفين نهار السبت. ومن بعد بالنسبة للعشاء فخدينا على برا، خدينا غير بيتزا، وليدات تشهاو بيتزا فهكذا مرة في السيمانة. كنخليهم ياخدوا داكشي اللي بغاو. قال لك بغاو بيتزا فمشينا درنا لهم خاطرهم خدينا لهم بيتزا، واخا كنصاوبوها في الدار وكتعجبهم ديال الدار، ولكن ديال الزنقة فكتعجبهم اكثر. فداكشي علاش ماشي مشكل مرة مرة نديروا لهم خاطرهم. فكان هذا هو العشاء ديالنا. ومن بعد صافي غادي نرجع للدار. كان سالا النهار ديالي، هادشي اللي كليت في هاد النهار كيف قلت لكم. راه هاد النهار تيكون الماكله ماشي بحال النهارات الاخرين. هنايا من بعد ما رجعت
غادي نديرو واحد الفيلم اللي نتفرجوا فيه، حتى كنعس الوليدات، وكندير شي فيلم كنتفرج فيه. وضروري المساند الرسمي ديال الأفلام هو هاد السقاطة، واخا ما كنصحكمش بها، أنا شخصيًا من المدمنين على هاد الشي. كنتمنى أنني ندير عقلي ونقص شوية، ولكن دائمًا بالليل كنبغي شي حاجة هكذا ناكلها. فكان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى أنه يكون نال الإعجاب ديالكم. كنتمنى أنكم إلا عجبكم فيديو وكملتوه حتى الأخير ديروا لي لايك وتخليوا لي كومنتير، واللي ما مشتركاش في القناة تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.